جايك يقول لك انا اريد بنتك. انت شلون تقول لي اريد بنتك؟ انت تطلب من عندنا احنا، تدري بينا احنا ما نعطي. انت ليش ما تعطي اصلا؟ هو اكو خلل بينا. خلل شنو؟ القصد. هذه جذور جاهلية ينبغي علينا ان نغادرها، وهذا التنظير هم ما يفيد. انا اقول لك هم الحكي حكي هيك هم ما يفيد. اللي يفيد شنو؟ انت من تصير وياك هاي المواقف اخذ موقف الهي، موقف حازم، قول هذه اختي، صحيح انا من العشيرة الفلانية، بس هذا انسان متدين اعطيها. انت اكسر القاعدة، انا اكسر القاعدة، ذاك يكسر القاعدة، يتجرؤون 5 6 10 15 تمشي الامور. اما اذا لا، فلان يكسرني، الله يكسر عظمه، يكسرني، شو يريد مني؟ شنو يكسرني؟ هذا شرع الله، هذا شرع الله. مرأة مؤمنة صالحة جايها واحد مؤمن صالح متدين، هي مو من عشيرتنا، عادي. وإذا مو من عشيرتنا.